راه المغرب كبير بيك انت ولا بلا بيه هو ولا جدو المغرب الدين. ولكن حنا نستاهلوا، حنا تجي ما نبقى نكبر بحد، ما نكبر بمحمد على 11 type. راه تنقول لك واش ما عندكش ال banc de touche؟ قول لي الله يرحم بك. ابراهيم دياز تتلقى اربعه، اما خلاوها الناس. قال لك شوف هاد الكان خذوه ربحوه، اللي بغى الكان الله يسخر لي. انا ما قالوا لك اربع. فخامة المغرب، واش عندكم تيرانات؟ والله ما عندكم. واش عندكم بنيه تحتيه؟ والله ما عندكم. كلشي تينبح، المصريين تينبحوا، انا خارجين فرحان ما فهمتش داو الكاس. الجزائر تا هما شادين القهاوي فرحان. هذا تيبين لك ان عن بنادم الحقد والغل واعداء النجاح. خلاوها الناس، قال لك شوف هاد الكان خذوه ربحوه، اللي بغى الكان الله يسخر لي. انا ما قالوا لك اربع الدين، ولكن حنا نستاهلوا. حنا تجي مرحبا مرحبا، حتى شكون يكون شوف جا يلعب يمشي الله يعاون. حنا مستضيف، حنا مستضيفين. عطية ال terrain تنعطيو الكاف ال terrain ولا تنعطيو الفيفا ال terrain، البلاد هما تينظموا. حتى حنا تنزيدو فيه كاع، over كاع، تنت over كاع في هادشي. كبر بلان وتيطلع لك فوق راسك. واحد البارح بقى لهم يسلخهم في وسط ال terrain كاع، يهضر مع السينيغال. من ناحية المدرب ديال السينيغال لاح لك la presse، شوف اسبقك بخطوة. البارح لك لاح لك البارح la presse، البارح بريساك la sécurité وهادشي كاع ما تدخل كاع فيه انت كاع هادشي نساه. لاح لكم la presse وبغى يلوحوا les arbitres. ملي يدخل الماتش دخل قاري راك مدرب قرا مصر، راه باينة قراك انت مصر. شوف طفى ليها ال contre-attaque ديالها طفاه، انت راه عرفتو غادي يطفيك وقلتها، اقسم بالله تا قلتها يطفي ابراهيم طفى المغرب حتى هي. دخل دار لك شوف بريساك لعب لك على خمسة في l'attaque، فيما تتبغي تضرب المزراوي تيجي يخرج ليك، تضرب الاربعة والخمسة تيخرجوا لك، زعما ضرب لنا طويل، تضرب طويل تطيح داك الكره. اللهم داك الاخطاء les fautes اللي لعبتي عليهم انت، بقيتي داير داك ال bloc ديالك ال bloc médium، تتسنى les fautes ديالهم في نص ال terrain، ما استغليتيهمش. شنو نقولوا؟ تا هو نرجعوا عاوتاني نقولوا حكا السحر الاسود ديالهم رشوا لنا ال terrain، الدراري داخلين تالفين، واحد ما بقى عارف واحد فين تيديبلاصا، واحد العشوائية ولينا تنشوفوا في اللعب. ابراهيم ما جاش، كلهم ما جاوش، يلاه مسكين العيناوي، العين واحد يخرج يبقى يقول تفو كلشي خارج صحيح، انا اللي مبليسي وما داي لا كاس لا والو. ما عليناش، كملوا في الموضوع ديالنا. هو ملي تتمشيو شوف الزلزولي تيمشي تتلقى doublure عليه، ابراهيم دياز تتلقى اربعة، اما دايرش لك حتى triangle، داير لك اربعة، اربعة حاط لك تما زعما داك القنت انساه. كما قلت لك اللهم داك الكواري اللي كنا تنهربوا بهم، ولكن عندنا contre-attaque ضعيف، هادشي باش قوي علينا مصر حرموهم داكشي. حنا باش حرموك من ابراهيم، وبقاو الكواري تيتسونطراو ديال الزلزولي، وما مستغليناش الكواري ديال الكعبي اللي ما مشاو. حوايج اخرين حتى الماتش ما خصناش نبقى نحلو فيه ونبقى نعاودو، راه باين داكشي، باين الكارثة راه باينة، ما نبقاش راه باين التنظيم راه شنو كاين. حنا نهضروا على النقاط الضعف اللي كانوا عندنا، ما نقولوش هما باش تعرف حتى الكره سوء الحظ اللي ديالنا ديال البارح كلها العيناوي هو اللي كان meneur de jeu تمايا، هو اللي تيشاد لك l'équilibre الفرقة كلها. باش تعرف شوف واش حاجة سبحان الله تمايا واش يعكس وصحاب موكا كلشي مقوس، كلشي حاضر المغرب. وهذاك النهار ماشي ضرباتنا العين، ضرباتنا العين، ضرباتنا الراس، ضرباتنا الرجلين، ضرباتنا الفم، كلشي موك، كلشي وجه بان على حقيقته. تنكون نهضر في الماتش بالاعصاب تنخرج على الماتش انا كاع. كلالك العيناوي هنايا عرفت الماتش غادي يمشي، زاد كلاها الكماسينه كان لاعب داير bon match، دخل الفرقة ولا ضعاف، دخل الياميق الكره ولا ضعفت الكره، الفرقة ضعفت. دخل سميتو الياس، ماشي الياس تيرغالين، دخل هذاك هو الياميق هذاك فكروني في رمضان فاش كنا في 10 9 سنين تنلعبوا غماله، تيشدها تيلصقها، شدها. تيرغالي نسقها في العيناوي. واش كاين شي واحد تيلعب الكره عرض، لاعب كره عرض ما بينك وبينه متر ونص؟ ما كايناش. هذا تنديروها في ال mini-foot، ما كايناش في grand foot. هذه تتشدها ملصقه في السيد، عاطيك في الدار هكا وانت ملصق فيهم. هذا ما كايناش، ما تدارش. درتي بالك العيناوي اللي مضروب. انا ما تنحملش اللي تيفهم في الكره والكوايريه يقول لك ماشي العيناوي، راه السي تيرغالي اللي ملي داخل هو تيلعب ليا غماله، تيشدها تيلصقها في بنادم، مشدها ملصقه في العيناوي وضرب profondeur profondeur ليا الكره ولا شدها عرض. السي الياميق تا هو ولا تيقول العيناوي خرج. وانتم دخلتوا بجوجكم حاكن، واحد مفرقع راسو، اللي شد بغى يبقى يتسق فيه غماله. واش حنا بقينا لاعبين غماله هنا؟ دخل الياميق تا هو تيدير لي اجي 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 لصق فيك غماله. دار حنا لاعبين في نص ال terrain، مرجع ليا la défense. الحلقات اللي قبل شنو تنقول لك؟ خير كراكي، شوف درتي ما نلومكش، ولكن في هذا الماتش، ماشي هذا الماتش، من المونديال تتعتمد على 11 types. راه تنقول لك واش ما عندكش ال banc de touche؟ قول لي الله يرحم باك، ودي معاك clinique نتايا تما في ال banc de touche. واش الناس داين الفرقة وانت داي معاك clinique؟ تنقول لك راه عندك 11 لاعب، والله ما عندك حتى 16، ما عندكش. هنا الفرق بينك وبين l'entraîneur سكيتيوي. سكيتيوي عنده banc de touche اللي تيربحو، انت عندك banc de touche اللي تيخسرك. هذا هو الفرق. الدراري عندك ما تايقش فيهم، لاش ديهم ما نعرف. ولينا لاعبين في الاخر حنايا نشدو نجيبو التعادل. ولينا علاش قلت لك هاي حكا فكرتوني، زيد عليها لاعبين حنا واحد مطرود، prolongation كاملين لاعبين حنا واحد فينا مطرود. يلا حنا جايين باش نقلبوا على التعادل، ولينا لاعبين ب10، دخل واحد باق دخل في جول، شوف هي تفرقعات. يلا نقلبوا على ايه، فهمتي؟ التدبير ديال الماتش كان عندك زبال. و les changements ما نهضرش عليهم بعدا، les changements انا ما فهمتوش. انا بعدا انا داك ال changement هاد الماتش بعدا اللي بغيتي انت تتقول لي بغيتي هذيك، ما دخل deuxième attaquant، دخل رحيمي مور الزلزولي بعدا، يبقى يتولي تفوق عددي عندك داك القنت، يبقى يدوبلي عليه، يدخل حرايمي في الكره يبقاو يشدوا الكره. دخلتي ليا صلاح الدين هذوك خليتيه موراه مزراوي، ما فهمتكش شنو باغي. والله ما فهمت انا. شحال مزراوي تزيدوا ال milieu محيدو حاطو من موراه، ما فهمتش هاد ال changement اللي درتي، والله ما فهمت شي درتي. واش الدراري كانوا طافين وكانوا شادين في الماتش، دخلتي هاد les changements طيحتي الفرقه. دخلتي الغالي طيح ال milieu ولا لعب غماله، دخلتي سميتو l'attaquant ما داروا والو. شوف changement تخرجوا عليك. دخلتي يا الايكامان دخلت تضرب لك في الكره الاولى، دخل رحيمي. شفنا هذاك المرة هذيك دخل رحيمي بعدا مزيان في الديال، حتى حنا ضاغطين عليهم في ال carreau 18. نعم والله ما عرفت فرقه، واحد تيدير changement تيربح، واحد تيدير changement تيخسر. وتنقول لك شوف، مدرب شفناه في الاولمبيات، شفناه في كاس العرب، changement ديالو تيدخلو تيماركيو. كان معاه رحيمي داي buteur سبعة البيوت، الزلزولي ماركي معاه أربعة البيوت. في كاس العرب تيماركيو مع الدراري، وانت معاك الدراري معقودين، ما فهمتش واش تيدخلوا بالسناسل واللعب تدخل ما تتحسوش انه en forme، ما تدخلوش انه à l'aise داخل يلعب، كي بحال فهمتي داخل التجنيد، داخل يحارب. هذه ما بغيتش تفهم ليا علاش اللعابه معاك انت تيدخلوا معقودين ومع الاخر تيدخلوا مطلوقين. عاد زيد زابلها عاوتاني، انت ربحتي في ال demi-finale. انا قالوا لي انا ناديك يرجعوا لي فرحتهم، وتدي ال finale عاد هضر، تدي ال finale عاد عطيهم القرطاس. انت باقي ما ديتيش وبقيتي تتصرف ليهم. نهضروا على بيلانتي ديال برايم، بيلانتي ديال برايم ما نلومش انا برايم ضرب البيلانتي، ولكن داك الضربة ديال البيلانتي ما تتضربش هكا صافي. كي بحال انت كي بحال بغيتي زعما انتم درتوا المشاكل، انا نضربها لك هكاك بيشنات، زعما انا بردتكم كاملين. لا اخاي ابراهيم ما تتضربش هكاك. هي واخا الحقيقة بيناتي ما شافو حتى شي واحد. انا ما فهمتش هاد staff technique ما شنو حاضي. ابراهيم الوحيد اللي بقى تيعيط على l'arbitre penalty، اما حتى واحد ما شاف. نهضروا بصراحه، ما كانش، شوف، ما كان يتصفر لا بيلانتي لا والو، وكون كان يدير هاد الساعة بلا ما يتصفر نيت. حتى واحد ما شاف بيلانتي من غير ابراهيم، الوحيد اللي شاف بيلانتي بوحدو. وهاد staff technique اللي غاديين معاك وهادو ما عندهمش تجربه ديال الكيسان افريقيا، ولا ما عندهمش داك الخبث الكروي اللي داروا معاك. شوف هما شنو قولبوا، دخلوا، حنا ما نكملوش وغادي داخلين العرس، نبقاو لا بواسه، نبقاو نسلموا، اجي الله يرحم بك كمل معنا الماتش، اجي اجي فرقعني. تتعيط عليه خويا، ما نهضرش معاه، بغى يمشي لل terrain، انا بالعكس نزيد نمرضو. بغيتو تمشيو الله يعينك، صافي خليهم يمشيو، ما نمشيش نبقى طالبوا ال vestiaire، تابع هذاك الركراكي، تابع هذاك الاخر، تابع هذاك. تمنا مدابزين في رمضان حنايا، tournoi رمضان، صافي اللي مبغاش يلعب الله يعاونه. غتمشي عند l'arbitre تقول لي حسب لهم ال chrono ديالهم قسمين، تسيفلي forfait، وداك الساعة يتوقفوا ما يلعبوا جوج نص شغلهم هذاك، يعاودوا راسهم. غادي تطلبوا اجي فرعني. ثاني حاجة اخرى، بينانتي من تضرب، راه شوف هادشي باش نقول لك الخبث الكروي المصري عندهم هادشي. شي داك البينانتي اللي تضرب، والله كون كان مصر تنمشي عند l'arbitre تنجي نقول له الجول خارج بعدا من الجول، خارج من الخط، البينانتي خاصو يتعاود. كما ضغطوا على l'arbitre حتى انا نضغطوا عليها، وما ضغطوا على l'arbitre في الاشواط ما عطاك حتى شي coup franc، ولا تيعفسوا فوق راسك ما عطاك حتى شي coup franc. ضغطوا على l'arbitre حتى انا داك البينانتي يتعاود، غنمشيو كاملين عنده نوقفوا نديروه وسط الوسط، البينانتي يتعاود، راه الجول خارج على الخط. ولكن حادقين وما الخوى الخاوي، داكشي بيناتنا حنا حاضينو، تقاوس بيناتنا حافظينو. الجواب تنعطيه بصليه، قبل ما تسولني تنعرف شنو نجاوبك. واحد هو لعبكم بعدا، ال staff اللي غاديين معاه ما فهمتش انا شنو الدور ديالكم، والله ما فهمت الدور ديالكم، وليتو خدامين ليا تمايا. الا بالله ال changement اللي درتيها اخاي وليد، انا ما عمري ما كنت ضد، وانا مشوف انا لا قدر الحال تمشي تكمل معاهم مونديال، الا كنتي امل تبقى تمشي ليا بنفس 11 اللي تبقى غادي بها، والدراري ما محررينش من الضغط اللي تطلع عليهم، حتى يدخلوا تحس بان اللعاب مضغوط. شنو تيقول لهم الاخر؟ شنو تيقول لهم سكيتي؟ وشنو تتقول لهم انت؟ ما نعرف، الله اعلم، الله اعلم. هذاك الشيء تيبقى في غرفة الملابس، ما تعرف شنو تيتقال. انا معاه، ولكن لا تبقى تمشي ليا ب 11 لعاب. سير لعب mini foot، سير عند الدقيق قول لي راه عندي 11 لعاب ولعب مع الدقيق نيت، سير لعب خمسة وخلي داك الخمسة الاخرين. ما تمشي ب 11 والله الا يجلس، لا نمشيو نبقى نقلبوا على شكون هذا هز رجليه، هذا هز نيفو، هذا مضرب في ظهرو، هذاك مدابز مع مرتو، نقلب الاخر شكون اللي في جنبي، الاخر ما تصايبش ليه passeport. وليتي لي انت سفير النوايا الحسنه. ومن ناحية الناس الجمهور، داك الترحيب ديالكم الزائد بزاف. حنا المغرب شوف، بيك انت ولا بيك، واش ما عندكش انت شخصيه؟ راه المغرب كبير، بيك انت ولا بلا بيه هو ولا جد جدو، المغرب كبر منهم. بلا ما انا نبقى شنو نعطي انا carte visite ديالي، زعما المغرب مزيانه، راه باينة المغرب هاضره على راسها، بلا ما تبقى تهضر انت وتبقى راه تضعفها. شي من بقى تتشكر، تبقى تشكر في بلادك وتشكر في راسك، ها تضعف راسك. شوف المغرب الحمد لله باينه، شوف لا فنيا لا معنويا باش ما بغاو، لا اقتصاديا، شوف ما عندنا حنا حتى شي حاجة اللي عند الاخرين، ولكن الحمد لله شوف غاديين في الطريق الصحيح. وهادو اعداء النجاح، الكره والغل والحسد اللي وسطهم هو اللي خلاهم تينافسوا المغرب. غادي نحسن منهم باش ما بغاو. هما علاش ما فرحانينش لينا؟ L'arbitre ومن الخير ما ديناش، من الخير ما ديناش. كون داو هادي، داو هادي، بقاو موكلين معانا. والله الا شوف اخي السي القجع، شوف لنا اخي داك كيسان، شوف داك Champions League، داك ال super coupe ديال الصبليون يجي تلعب لنا هنا في المغرب. شوف لنا ال super coupe ديال الالمان، الانجليز، كاس العالم الانديه. بعد ليا من ال planète des singes، بعد ليا منه، ازيد معاهم حتى داك العريبان اللي في جنبنا. هذاك صحاب موكا ابعد منهم تا هما. والله الا اقسم بالله انا ما كرهتش كاع يدير، شوف، يدير لنا شي طلب الاتحاد الاوروبي، نبقاو نلعبوا حنا كاع في الاتحاد الاوروبي، نلعبوا حنا كاع كاس اوروبا. حنا بقيناش بغينا كاع هاد كاس افريقيا، هي خليه لهم انا الذباب تيتي خليه لهم، Planète des singes خليه لهم. خلينا اخويا نمشيو نلعبوا حنا مع l'Europe، نبقى نلعبوا حنا الدور التمهيدي مع جزر قبرص، نلعبوا مع اليونان، نلعبوا مع الصبليون، نلعبوا وما نلعبوش مع هادو. بعد هادوك عينهم بارده. هادو شوف، راه في المونديال مشينا مزيان، حتى واحد ما مقوص عليك، حتى واحد. اما هادو المغرب الشتا صبات عندهم، المغرب l'hôtel عندهم الناموسيات ما زوينينش، طوبيسات خاصك تجيب لي طوبيسات مهرسين، انت جايب لهم طوبيسات مزيانين. Les malls بغاو مع الحوانت تيتقداو مهم الحوانت داك ديال البرالك، انت جايب لي ديهم les malls. زيد شنو اخر؟ ال terrain، terrain الضواوات، انت زدتي لهم الضو، انت هما مولفين كانوا تيشعلوها الشمع، داير لهم terrain ال gazon، ال gazon كان تياكلوا فيه البهايم، داير لهم gazon فيه هذاك الشيء كاع ما يفهموش هما. وصحابنا ديهم هاد التيرانات ديال الرحبه وهادو كيبقاو يلعبوا فيهم، يقول لك احسن تظاهر هذا اسمه. مساكن ما مولفينش، اما مولفينش haut niveau، مولفين مساكن اسفل السافلين. والمواكه ديال ضرب راه البيت ديالهم وديال، واش انت مكلخ ولا مالك؟ هاد اللي تيهضروا، واش انت مكلخ؟ L'arbitre سيفلا قبل ما يتضرب، قبل ما يتماركا البيت سيفل، لا تسنى الفار. L'arbitre قريب الكره، ما تيتسناش الفار، ولا بغي حتى تيكون المغرب غادي يكون الفار. L'arbitre حدا l'action سبق، يسبق الفار، عنده تدخل اول من الفار، بحال ملي تيكون البوليسي في ال rond-point، ملي تيكون البوليسي تيتلغى الضوء الاحمر صفر قبل ما يتضرب البيت. لا لا هادي لا بهادي لا بهادي. شوفوا شي حاجة اخرى، تلهاو، شوف تلهاو شوية مع سينا، وتلهاو شوية مع النيل، تلهاو مع اوتوبيا، داك السد ديالكم الشتا راه صبات، وانتم سيروا تلهاو شوية مع الحليب، مع الليمون، مع الدلاح. ومن جهة اخرى انا من الاول حسيت الدراري داخلين تالفين، بان عليهم الضغط في المحاولة الاولى. فهمت انه عرفتو قراو المغرب مزيان، فهمتي، حلونا مزيان، وتا هما ولاو عندهم داك السم ديالهم، داك الطقوس الشعوذة ديالهم. راه هادشي علاش اقسم بالله تندور تندور والله. ها شوف، خليهم هما والشعوذة ديالهم. شوف مصر وختنا والاخرين، خليهم، شوف، خليهم يتقاتلوا. هما عندهم 4 سنين، 4 سنين ها يبقاو يتقاتلوا. بعد ما بقينا بغينا ننظموا لا كاس planète لا كاس des singes، لا يخليهم ينظموا بعضياتهم. والله الا خلينا حنا، شوف، خليناها مع خوتنا الاخرين بعدا تلعبوا الكره. هاد التيرانات عندنا واجدين هاد، وتا بنادم تيجي ما تيتسناكش ترحب بك، تيجي merci merci bienvenue تاتا، صافي مشى بحالاتو. انا لا، هو توكلوا وتنعسوا في الحافظ وتغسل ليه يدو وتغسل ليه رجليه. هاي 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 الاتحاد الاوروبي، امريكا اللاتينيه، ال terrain ديال الهوكي، تجي تجيب super coupe ديال الهوكي، نبقاو نتفرجوها في الهوكي حنايا مع راساتنا في داك ال terrain الجديد، ولا نتفرج في هاد اليهود. هنا تيبان لك، شوف، تيخرج بنادم داك الغل اللي عنده وسط قلبه وتيتفرقع. مزيان من بينا بزاف د الحوايج وبزاف د الحوايج، عرفنا بزاف د الحوايج. ويدور بنادم يبقى يتعنقز عليك هنايا ديال مو Planète des singes، يبقى يدوز هنا يبقى يتعنقز عليك هنايا. ما عمرو ما يتعنقز عليك هنايا، حنا تنقصروهم. اما من الاول طرق عليا بنادم، شوف شي هاد الشعب هادو كي بحال هاد الناس اسرهم تعفس عليه، ماشي بمعنى تعفس عليه زعما، شوف تنفخ عليه شي من تتنفخ عليه غادي يتواطى، ولكن ملي كبرتي به ماشي وجه الكبرانيه. هاد النوع ديال العفيس معذرهم كانوا شوف عايشين في العبودية في داك المناجم، وهادي اللي بقى اللي عبد مولف راسو يا عبد. من انت تبغي تخرجو من العبودية تبغي تردو عبد، ساعة هو تيقول لك لا انا وجه الدل خليني، وتا حنا ندلو معاهم لا. ما عليناش، نتمناو ان شاء الله في كاس العالم ان شاء الله. حنا شوف، حنا نوليو اصحاب الكاس العالم. بقينا شوية ديال التظاهرة الافريقيه، حنا نبقاو نصيفطوا لهم المحلي كاع، ما نبقاوش نعطيو قيمة كما ما عطيناش قيمة لكاس العرب، حتى هو ما نعطيوش قيمة، باش ما نبقاش يقول لك انا عندي 7 النجمات. انا نهضروا حكا، نهضروا على هاد 7 النجمات. عارف باش جبتي هاد 7 النجمات الاولين، 3 الاولين، عارفين اخوتي كاس افريقيا باش كانت تتنظم. التظاهرة الاولى اللي داتها مصر كانت مشاركة فيها السودان و je pense الصومال ولا اثيوبيا ومصر. هاد ثلاثة الفرق اللي كانوا، ثلاثة الفرق اللي كانوا تتسمي كاس افريقيا. هذا نسميها دوره وديه. ثلاثة الكيسان الاولين ها باش ديتيهم. حنا ما كناش كاع تندخلوا في هادشي، وليتو تهضروا نتوما على 7. ونجبدوا التاريخ ديال 7، 3 الفراقي لاعبين او ما كان ماشي حتى 8، 3. وشكون؟ السودان وفراقي ال niveau طايح، وتتقول لي 7 وانتم عندكم النجمة. حتى كانت المغرب داك الساعة كيبحال الشكل ديال العرف، عندهم عقلية شوف متفتحه وذكيين الوعي كان عندنا. اما كون جا داك الخبث اللي وصلتوا ليه دابا، وصلت ليه السنغال، وصلت ليه الكاميرون، هاد الخبث اللي ولينا تنشوفوا ديال الكره، كون كان عندنا من داك الوقيته كون عندنا 14. ولكن حنا ما تنرضاوش. شي كون كنا بعدا خابيتين. هاد الكاس والله لا داتو السنغال، اقسم بالله لا داتو باش ما بغاو. انا رجعوا حتى حنا للفار، الجول خارج من تما. ولكن شوف حنا الناس طيبين، ما عندناش مع، شوف ما عندناش مع واو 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 واو. هذاك الشيء خليه ليكم نتوما اللي معطيه ليكم. وزيد عليكم حتى هاد اللي لعبنا معاه حتى هي ولا عندها مع هاد السحر الاسود ديالهم والماسونيه ديالهم. اما المغرب شراف عليكم، وارا ما تبقاو تهضروا. السلام عليكم، مرحبا بفخامه المغرب.